للأسف الخيانة مغرية جدا، وممكن أي حد يقع فيها مع وسائل التواصل والسوشيال ميديا والبلاوي اللي احنا فيها دي، وإن الواحد يقدر يوصل لأي حد ويشوف أي حد في أي وقت، يشوف صوره ويشوف جسمه. الموضوع بقى سهل قوي يا جماعة، وبقى سهل قوي إن أي حد يقع في الخيانة والزنا والعياذ بالله. ممكن واحد مثلا متخانق مع مراته، مخنوق ماديا، معوش فلوس، يقول لك انا هروح اكلم زميلتي ارفه عن نفسي، اخون مراتي، عايز ارفه عن نفسي باي شكل وباي طريقه. فخلي بالكو، الخيانه للاسف بقت سهله. طب اعمل ايه عشان ما اقعش في فخ الخيانه؟ اعمل ايه علشان ما اخونش مراتي وما اقعش في الحرام؟ خلي بالك، هقول لك حاجه واحده بس. اول ما تلاقي اي واحده ست بتديك حاجه مراتك مش بتديها لك، واحده ست زميلتك في الشغل بتديك اهتمام مراتك مش بتديهولك، بتديك احتواء، بتديك دلع، بتديك حنان مراتك مش بتديهولك، من فضلك وقف العلاقه الحرام وارجع بيتك واستثمر في بيتك. ارجع واطلب الحاجه اللي نفسك فيها من مراتك، من حلالك. يعني ايه؟ يعني لاحظت ان زميلتي بتديني اهتمام واحتواء وحنينه كده معايا، اروح لمراتي واقول لها انا عايزك تديني اهتمام وتديني احتواء وتديني حنيه. هتقولي هو في حد بيطلب الاهتمام من حد؟ لا معلش، الاهتمام ما بيطلبش. لو ما جاش من مراتي يبقى مش عايزه. يا جماعه ما فيش حاجه اسمها الاهتمام ما بيطلبش. اللي عايز يحافظ على بيته بيطلب الاهتمام. مش عيب ولا غلط ولا يقلل منك انك تروح لمراتك تقول لها انا عايزك تهتمي بيا، عايزك تهتمي بجوده العلاقه الخاصه، انا حاسس ان انا ممكن اضعف والانسان ضعيف، فانا عايزك تقفي جنبي، انا عايزك تديني اكتر اهتمام واحتواء ودلع ده مش غلط. انت بتساعدها وبتعرفها ازاي هي تسعدك. فانا لاحظت ان اي ست بتقرب مني، لاحظت ان انا بنجذب لاي ست تانية غير مراتي، وقربت من الخيانة ابتدي اروح لمراتي واطلب منها الحاجة اللي انا عايزها. وده مش كلامي انا بس، ده كلام النبي عليه الصلاة والسلام لما قال اذا رأى احدكم شيء من امرأة اعجبه فليأتي اهله. بس كده. شفت ست عجبك حاجة فيها، روح لمراتك، روح لأهل بيتك، روح اطلب من حلالك اللي انت عايزه. لكن ما روحش للست دي وقع في الزنا والعياذ بالله. وخلي بالكوا كل الستات واحد. يعني انت مثلا شايف مراتك أو شايف زميلتك في الشغل أمورة وشيك وجميلة ومعجب بيها، ده عشان انت ممنوع منها، والممنوع مرغوب. فمراتك فيها جمال وفيها لطف ونفس الشعر ونفس الجسم، بس ناقصها انها تهتم بنفسها. ساعدها واديها الفرصة انها تهتم بنفسها، وعرفها ايه اللي بيسعدك علشان تعملهولك. فخلي بالكم يا جماعة، يا ريت كمان نصيحة أخيرة، بلاش نعمل 7 رجالة في بعض ونقول لا أنا عمري ما أقع في الخيانة، لا أنا جدع، لا أنا ما أقعش في الخيانة، أنا صحيح بكلم دي وبكلم دي وماشي مع دي لكن ما خونش أبدا. خلي بالكم مفيش حد كبير على الغلط، وممكن أي حد يقع. فلاحظت إن في مشاعر ناحية واحدة تانية غير مراتك، ما تخونش، ما تخونش. روح لأهل بيتك واطلب منهم الاهتمام. لقيت ان مراتك برضو مهما حاولت تفهمها ايه اللي بيسعدك برضو مش عارفة تسعدك، اتجوز، ده حقك، انا مش هحرم الحلال. لكن ما نخونش، لان الله لا يحب الخائنين. ربنا يسعدكم ويحفظكم جميعا.